السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنهضروا لكم على مسبح جنان فايزة. كاين في نواحي مراكش، كتوصل ال rond-point ديال الشريفيه وكتشد الطريق اللي كتدي لتحنوت، راه كتزيد غير شوية وكتلقى المسبح تماك. هو مسبح صراحة زوين بالنسبة للعائلات، حتى الثمن شوية. داك العام كان 50 درهم للدخول الكبار، والصغار كان 30 درهم. هاد العام زادوا فيه، يعني ولا الكبار ب70 درهم والصغار ب50 درهم. وكاين فيه باش زوين، كاين جوج مسابح انا خاص غير بالعائلات، هاد جوج مسابح خاصين بالعائلات، جوج مسابح كبار، وفي جنبهم كاين مسبح صغير للدراري الصغار. وهذا ديال العائلات ما غارقش، يعني يمكن انسان بالنسبة لواحد بالغ يقدر يوقف ماشي مشكل، زعما واخا ما يعرفش يعوم راه غادي يستمتع ب la piscine. وكاين الجهة الاخرى اللي فيها مسبح كبير، هذاك ديال زعما كبير ديال الكبار ومخلط. هذاك بالنسبة هذا ديال العائلات زعما مزيان صراحة، محترم الوليدات، تشوف وليداتك تيلعبوا تيعوموا كلشي قدامك. والماكله بالنسبة هو من الاحسن بالنسبة اللي عنده عائلة كثيرة ولا سميتو، من الاحسن يدي ساندويشات من الدار وداكشي، عارفه شنو دايرة شنو وجد، ماشي بحال. والاكل تماك متوسط صراحة، الاثمنه متوسطه، ما غالياش وما رخيصاش. بالنسبة للدجاجه بالفريت كاين 120 درهم، و les sandwichs بين 25 درهم و 30 درهم ديال الكفتة، la dinde، هذاك الطون 25 درهم يمكن بالفريت. والمشروبات عول على 20 درهم، 20 درهم باش تاخد قرعه ديال الاطرو ديال بحال الكوكا ولا سميتو ولا فانتا citron ولا. عاد كاين تاني اللي بيجلس مثلا جلسه بلديه تحت الخيمة، تيحطوا كاين طبيله وكاين اللي تيحطوا لك الماكلة تماك، اللي بيجلس جلسه بلديه. لا صراحة المسبح زوين بالنسبة للعائلة ومحترم. وفي الدخلة كيقلبوا لك شنو مدخل، هي ما تدخل شي حاجة حادة بحال الموس يقول لك ممنوع ما خصكش تدخلوا. المهم على الحفاظا على سلامه الناس. والدخول تقريبا من ديك 9 حتى 6 صافي تيصفروا عليك باش تنوض. ملي تعطل كاع تيمشي بنادم يدوش. وكاين حتى شي بلايص راه تيبانوا ليا بديال الصراحة ما سولتش، شي بلايص بالنسبة للكرا اللي تيباتوا تماك، ولكن ما سولتش الصراحة بشحال الثمن. دمتم في رعاية الله وبالصحه والراحة.